السلام عليكم حبابي، مرحبا بكم في قناة انوار فوزيه الدوش. اليوم غادي نوجدوا واحد العصير اللي كيجي يا سلام. كما كتشوفوا عندي هنايا l'avocat وعندي هنايا الليمون يعني العصير ديال البرتقال، وعندي هنايا اللوز وهنايا العسل وهنايا الكوك. هذا واحد المعلقة ديال الكوك هو اللي كيخلي هذا العصير يا سلام. دابا غادي نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا غادي نضيفوا اللوز، بسم الله. وغنضيفوا عليه العصير ديال البرتقال، بسم الله. وغنجيبو نحيدو العظم لهاد l'avocat. L'avocat ها هي نقيناها كما كتشوفوها، غنضيفوها في العصاره. وغنضيفو هاد الكوك اولا جوز الهند كما كل واحد كما كيسميه، وهذا هو اللي كيعطي ليها واحد اللذة زوين بزاف، لحقاش هو مع هو و l'avocat كيتواتاو. غنضيفوه بسم الله. وغادي نضيفو العسل. صافي درنا واحد المعلقة كبيرة ديال العسل. دابا غادي نجيبو ونطحنوه ان شاء الله. العصير ديالنا ها هو واجد كما كتشوفوه. دابا غادي نقدموه في الكيسان ان شاء الله. بسم الله بسم الله. كيجي بحال هكا كما كتشوفوه، اللون ديالو يا سلام. كنتمنى يعجبكم العصير ديال هذا النهار هذا، وما تنساوناش كما العادة ديروا اللايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وهذا العصير هذا كنتمنىكم تجربوه، راه كيجي زوين بزاف وبصحه والراحة.